لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين له حسن الخلق العدو الأحسن والقوام أنبابه حسن الخلق ومدنوع خلقي أدونك من الله بكاه وروح جل جلاله قفن عمر كهذا وناكسن ومن جفران إني أسأل هذا الله بكاه وروح مدنوع أيضا وأفيابوك سي إلهي كسي وضوك لما دينا لكسكرر هذه سدني قويدون آيون القرآن في حديث النبي صلى الله عليه وسلم وعليك تخلق إني عليك كآل ويلدتو أم كدغر ويلدتو لما سيكون وين اسكجرا قال الله تعالى إلهي ما يقول وإنك نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم لعلى قلوب طبيعة يا قدوس دمغ عظيم ونئيد بلارا كاسمر قدوسون وتخلق وهذا كان خلق ما كتاب التخلق وما يوالي مركي سيدة عائشة الويني رضي الله تعالى عنها ووسافت نبغى أو خلق يدها مركاسة التي كان خلقه القرآن نبغى تنشي كون بما يهي القرآن الكريم ولأندروك هذا داي والقرآن الكريم كمرك كريب ونكريب توناي وغريزي غفر إلهي بكتلا لجل جلاله يوم يتصل هذا كهذا ويقرأه قرآن كعمل فرشي والكاذمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين قال الله تعالى إلهي ما يقول وأمدح ما يبقى أماني عن الكاذمين قوم كقريو الغيظ عرض قوم كقريو اللهم صل على محمد بعده باب الحلم والأنات والرفق باب الحلم طلقاتك يا أمبابي حلم أسغن ما يوا دقيني أو والأول ونأكسن ولا يفعل ومخلوقات إلهي دقيق الدنيا والبعض إن شاء الله هذا المركين يلقى الدور قادته ومجيده أولا مرتمين أن خير كي عليك وفلاه من ديره ولا يسكي إيو مركا لبعضه يشوف ودير سنة إني عليك الدور قادته حلمي الدهما والأنات
iskaasiinyo haddii adiga hadalaasa si tartiib iyo deganaansho iyo wali adiga ka hadalaas in adiga aan fiirsato haddii adiga ficil adiga ka wadaasona kadalik asagana si tartiib iyo dhimrina al-amthal fal-amthal si tartiib ah iyo warifqi dhimranti oo makhluuqaadki ilaahay gaala islaam walaa marka yacqil iyo mala yacqil kulliba ini adiga markuun aan dhimriido oo si tartiib marka adigan ka dhimriido kaasoo qodobadaasoo laka sheekayo markaan baabay qaala allahu tacaala ilaahay mayba ku qolay walkaadimiina algayd wacamdahu mayba ammaanay aniga alkaadimiina kuwa qariyo algayda carad kuwa qariyo kuwaas aniga ammaanay marka oo caradun markaa qarintiya maywa ruuxun marka isaga qol hunkinjaysidii ama ficil hunkinjaysidii maqoolaan dheer ninkunka aarsado korto adagu aartana ku fulaysado korta ilaahay dartis in adigan dhaafto laakiin ninkuu kootabar badayo marka haddii adiganka hirtuka asiga isaga mahagalo kor ninta wardaro reebkiya nabadaasi marka والعافين عن الناس وعندهم كلو مركان الأمان العافين كو مركز كدافو عن الناس دتك مركز كي أفيو والله ولمركايك إنجيس دمهم ماذا إن أصلا إنسك كي أفيو والله إلهي يحب ما يبجعل المحسنين كو مركز مفعله وعبادة يسوع إلهي مركز دبان أعبد مخلوقاتنا أي خيرات شو أنجب بيوك وسمك إلهي جعل مركو علماء الإسلام ميلين محسنين تلقى من القرط إلا دقاق أم الدوري حافظة قنول قلنا كأتمركا سيواني أكسن عليها لدعونتو مخلوقات كالوا من باب الأولى وقال تعالى إلهي ما يقولي خذ العفو نافتان قاضي محمد صلى الله عليه وسلم أمره بالبر وأمر كنفر بالعرف بالمعروف وناقد كفر وأعرض جيسو مركع عن الجاهلين والقوتر أن تروا مزيدا مركبوا سنين لفلو ملوايو ومرك كير الدرون الله سالي دين لتون دوم مرك آيركو في جيسو مركبوا وقال تعالى إلهي ما يبقى علي ولا تستوي الحسنة حسنة المسمن حسنة متسمن معهم إيبا بششال تبسنت مراتب يدرجوه إن شاء الله ولا سيئة سيئة أيضا لفتية مسمن ادفع مركأ بالمري وضدك بالتي خسلتي بالخصلة التي خصلة مركك أبالي هي أيضا أحسن ونقبضا روبك وطران ترودي سوما آير كمركون إني أدقى ومانتي أسكو سوبي وناك أدقى انداو مري كورت أسكو فيه مرك آير كمركون إنك ميكا قادة مرك خجل إيو يحسي سيلا فضاو ممكن كدير ذكر مرك فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم فإذا إسلام مركز أو مانتي أدقى لكوالي أدقى نسمان دو مريدي الذي كي مركب بينك أدقى سوكدا وبينه أسوى سوكدا عداوة
وليت مركيالي كأنه سؤال مد أبو ولي مد مركا ناصر حميم أو هدنا مركا أو جرجارة أو مركا قريب كأو كم كان هريس بدن مسوى يوم هي سمان تصور كذي كأول المريني يوال الله يوم رم بترتراسنا وما يلقاها ملوكل مركوية قصلا سامل ميو إلا الذين دون كما يصبروا أو دول قاضي أو أيكنا مركون إذا شوية دواتو يتكرر أو إذا الناس أم إذا الخلق إن مركون دول قاضي كواس مرك إسكلما وفكست مسكالهم وما يلقاها ملوكل يخسل داسي إلا ذو حظ هو مركب دافن صاحب أمه حظ هو مركب عظيم أروينا الدنيا آخر وقف دافنين كلمة نقول هو مركب خسل داسي هو ناكسن مسك هالكلمة وقال تعالى إلهي ما يبقى ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور ولمن روح صبر وصبر وذلك دواته مكان جيس ذاك صبر أصلا نفس المركب دواته ذلك مدير مركب صبر منجو إسرائيل وغفر حتى لو كتر أن ترونا ما كذا كيسك كاي أفيو إسك دافو وذم داف إلهي ويديو إن ذلك مذكور كاس الله شيء لمن عزم الأمور أمور تتيني أو مهم كا أو لم قصدو يكمل تمك إلهي لجل جلاله مركين توقات كي إيو حلم إيو صورك ولوين أسرع كاسم مفهوم لك قاداس لكن الغريان شيخ أسرع مركي تور كريبتو مركاسينا ذات الصور كاسي صور مالو توقات ما من ذكره أو في قطران ترى ما يودت إلهي كثير تاسين محكمة إنقول سيتلهم كثير تما ولا ذي صور تيتور مال صورنا مال هكاس روي ما يقولون عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال سيدنا عبد الله ما يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وإن لا شيء مهانا وإن أشجعون له من كمرك أشجع كما قالوا عبد القيس أو وفدي مركوي غير عبد القيس نبو ميمن صلى الله عليه وسلم إن فيك نيو أدقى نتمي وكسويا خصلتين لما حال يكسو خصلتين يحبهم الله ورسوله أي رواية قلت مرك إلهي مرك جعل لما صالي لتما ولما لها ميهاي الحلم درغات يوم الأنات أي كاسينيو ترتيب شيء كسر قوي رفق وترتيب إني نودو كاسا إلهي كوغل ليسري حديث كساهم الورود شمي هاي جمعنا ومقويت صلى الله عليه وسلم وابدأ markii ay qoonqooyeen dadkii inkastaba haddii asaga
حبيبك بارك صلى الله عليه وسلم حبيبك الاسكشوي إنما كلاس السلام نقوم ركا صدقي موجود أشجع نمفو دغر سارة مالي دغر سارة مهاي من ذكرنا من كستير لك يا رب الحبان آهي وجاهان يا هايما آهي وجوه ما دي ما شاء مركين الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم من ذلك شلطان وجوه وغاني وجوه آهي هم كاسي والمشيغيو ننك يرى الحبان يا هاي ماكي جماعة سدان ديدتي أو حبيبك لك يا عيسى صلى الله عليه وسلم أسأل ما بس ابن بقى يكون في مكان جالس شيء فديسي جالس كأسأل فديسي لما مرأت أب بوصل سأسألها كلامها من كيس كتير إس قرحي يدك كيور يقول أنت حبيبك لو السلام صلى الله عليه وسلم نسكفر هذه يوصلون كترتيب شغلي وصوان زبروسيان يا نبي صلى الله عليه وسلم من هذا سبق كعكاشة طولت هجري منغنا هاي فتوحات كما كقادمة إن في كارثة ما يوجد قصوريا خصلتين لم حال يحبهما الله الحلم والأنات سأسأل رمك ترتيب قولا وفعلا لما كسر ترتيب رواه مسلم روي ما يبلغ عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت جليلة ما يقول قلت وقالت ما يقول جليلة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله إلهي رفيق أحمك دمرين بلغوي يحب إلهي ما يبجعل يادنا الرفق دمرت إلهي جعليه أي في الأمر كله أمرنا ما تسمى كويس ترتيب يوم دمرين إن نمد تاسمك إلهي جعلي هذا متفق عليه بين الشيخين حديثكم سائل الورود شوي هاي قال وسيدة عائشة مك الليلياس أو مركتها وبراس يا قالك يا كستير مركاسة عائشة مركا قايلي يومين نسكترتي مركا بحال مركا أولا مركاسة نبغى حديثكم مركا قالوا إن الله رفيق يحب الرفق في الأمر كله وعنها أن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال حبيبكم المقول إن الله إلهي رفيق من طرد وما يحب ما إلهي جعل يومك الرفق رفق يومك إلهي جعل ويعطي إلهي بيئو على الرفق لمرد إلهي ما يبقى بيه ما شيء والله يعطي إلهي بيواني على العنف شديد نمدي مركوي هوك عنفي هوك مركوي شديد نمدي ولا أسأل كبيواني الرفق وهم كيو النور نفات إلهي كبيواني وما لا يعطي إلهي مركولا بيواني مركوها كسرفق إلهي كبيواني على ما سوى رفق سوى اليكهيم ترد قولا وفعلا إن مخلوقات إلهي مكانه وانترطه نفتي إذا نفتيه بعد وانترطه نفتي إذا نفتيه وانترطه كل من إله قاسم نفتي إذا نفتيه وترد أمباه تشاك نفته بعد وانترطه أما كان حديث كسكس عليك مد من سيادة فضي مركاسة هو يوم شد أي مشدد نمر كاسة صوب يا سمر وإبل وبني سؤال يوم عليه حديث ونوع عسكس غير الضرورة مسلم وعنها رضي الله تعالى عنها
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال حبيبكم وقال إن الرفقة رفقة شيء لك أو دمرن لا يكون في شيء معاد إلا زانه وهي لشيء ولا ينزع رفقة ملك سيبه من شيء ملك سيبه إلا شانه هو يا شيء جاء يركيو الرورة والقوة هذه البتو شيء إربتسكي فورهمات اليوم شيء مركز دمرن يوكاسينيو إسترتيب هذا الإمام لا سوما شيء أسمر مركين كدموي يقرأ كلام قبره بدنا هذا رواه مسلم روي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبو هريرة ما يقول بالا ما يبكى أعرابي من دور قلوة في المسجد النبوي صلى الله عليه وسلم نمو ميرا مراسيا فقام الناس إليه دكيا مركا كيانا إلى مركا تقتل كنجلي هذا أنت مساجد إذا لاقالي وأسكز فرق هذا ميل إسكالتيغمي تومو إذا أكفايلة تشير مركو إني مركو الروك سدانو وقتك كنجلي يوم فقام الناس إليه دكيا مركوية أعرابي كاذي هاي ومساجد كذا تسنا كذا كاذي وهذا كيا مركيا هاي ليقعوا إني وقد يا مركوي فيه عرض شيء ونصب شيء إنك أنا أفلق ديانه لرباني كيري يوم فقال النبي صلى الله عليه وسلم حبيبكم يقول دعوه أروي إسكنداف دافا نينك مركوي اسك كادي واسك دافا ورتول كحد بدنا إن لل هاي دولقات كابيب ليابو شيخ عجيب هاي وهريب شواء على قولي كادس نقدر شواء سجل عم سجلا وذاك شواء بماء بياء ذوي ذنوبا وذاك شواء إسلامت من ماء بياء مركب مساجد ومحلات المقامات نوعي روبها مركب هدي أو أيك الظاهر بيلا سدا مركب ظاهر ياس آير قومي لا صديق طلع من غير سبسبة أرى لي بس كأته من جاسد فيري انت إلا أكتا بي مركا كتمران كشواس ساسا مركا كباس من ذكر النبي صلى الله عليه وسلم ما ينكر ويدتكم وأنكم وقتقال ما يسكجر وأن الإسلام المتوقيتة ويمركم مساجد كامل كشان يا الله صلى الله عليه وسلم لكن أغونتي يكير مركا آيكو إني هدلنا ولا برو ولا نمريو يرهم هذا ما كون كذا لك قالوا دور أضربك ويا شيخ كذا صرت أصل لك شيء قوي دباتين كسوان تاين هنوك كذا سولو كذا هذه إذا ولي بحالة داس إني مركا إذا بيدو وذوق الله ماضي مساجد كهلا ميل هذا بيهالسكو كشوية لنا يوكسندا ini masjid kota Mekah farjiba min kada ko sawta lo bolsde ma mala ya sama har ilahi min kada ko welo ay ki kala la shega yo kale inti masjid ka kada saharo har ya masjid ma ka hart hada wal ko doro sama ya ne ho o mai ko doro no sama ay ba di dai o ku doite ha markaasa inta usku qaade ya bahal bash markaas saxarada yarli ilaahay u qoobsantay markaas habib walaasay oo kale ku horseeday marka haayirko halkasay meel nadiifi faday ma arli ilaahay ba bihilaahi faday sooma mid kale may waa kasii qaadan infiraad quraan wala qoy qoroma waa ku hadalay ku qoytay marka ku dhawaay fadanba hay badi weelko marka walbiilo ku shoobo dhulka iska fadhido waraabo ka sii jiray si tuubo ka sii jiray
aadaabta dhan la haysan maragaaso markii asaga sidaasay hortoonka dhemriyey oo may kaloo weliba sameeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam intii asaga umweeri warkooy ay dhoo awalase miiluman jaasilanka tiragalay ma aha waa ilaahay beeshay ini ilaahay laka aawoodo iyalanka tiragalay marka sidaasay la socay asaga aayarka on dhemriyey waa la ogaaday markii gaadishay fuulayna marka sheegaya inta usoo gaadishay u sii fuul u sii ama bahay inuusa dhahi allahuma arxamnii wa muxamadan walaa tarxam macnaa axadan ilaahayow anigana horta ii naxariisay nabiyullaahi muxamedan naari sala allahu calayhi wasalam qof kalo adiga ninka daba naxariista ay jirnay nabarkaasana odhay sala allahu calayhi wasalam balle baab cadiim ahoo kaasaha oo deego nankii nabarkiisaasay lanka dhemri asxaabta lahasku roogi haddana tababar wa inamaa bucithtum asxaabtaydii muxamediyo dhan waa lamid asxaabta kelima fa inamaa in kala min bucithtum isan laha saari marka muyasiriina kuwa walfood saayawaniisangati diintiin dadka unfudusaytaan oo mushadidiin isan unnagad walam tubcathuu malaha siinsaarna mucasiriina isagoo walulusayasan ay ninka haddii dembigu yar uso galo nimankii la raabageli falay ilaahay toobasheen oo marka ilaahay toobadiisa furanta inaad ku goodo murtaad ay mool kale adiga dheh dejid saas maa tartiib walumid sheekh rawaahu lbukhaariyu ninka mara middo kale walyar haddii isaga sameeyo ini markuu adiga raabagelido oo intaasoo marka tabaaba ilaahay agtiska yaala liibaankaasa la toba inaasasan raabagelido lon baahayi رواه البخاري قال المصنف رحمه الله تعالى رحمة واسعة إمام النووي يقول السجل ميلدي بفتح السين المهملة لا أخريه سين أولد بيعتري أو كرق أولد أخريه وإسكان الجيم جيم كأولد رياو السجل لله سجل وهي تاسمك الدلو بدام وكليمك الممتلئة لبني ماء من فوقي وكذلك الذنوب ذنوب وانا لم يوكل والبشر دنيا ملا ولا مذهب ولا موال مكواس حلقه ولا اسكي مكواس كمدان روي ما يبلور عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حبيبكم يقول يسروا محمديو دين تدركم فضصايا هذا يسروا مركي لك لي إني الحرام تيو بلايو دي بدتكم بنا يا سما إلى حتى إمروي تساسما ولي مركم أو خيرات تدكينا كل صاي من الرب ولا تعسروا تدكم كل صاي تنو مشددين كنا تمر وبشروا بالجنة والثواب انت ويركبوا قوضوا ثواب يوم الكجنة نأسلها لو كاسين كبشارة وهي ولا تعصوا ولا تعصروا ولا تنفروا dadka shal diiday marka kii ka samarka kan gaalo oo idin kan markuu ka soo murtado saasay weel hadina markii kala marka la shal fiidiyo hada muttafaqun alayhi bayna shaykhayn روي ما يبلور عن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وأرضاه نمركا هم برغايا اللي نكون ما يبلك ولي مركا روي ما يبلور عن جرير بن عبد الله البجلي رضي الله تعالى عنه قال ما يقول سمعت ما يباني دي رسول الله كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول صلى ما يحرم الرفقة امرنت نينك مركلك هوجيو دمرن نينك مركلك هوجيو الله سينا يحرم الخير كل خير الضمب والكهوجي من الناس
si